انت ايش تسوي؟ قومي، صار لك هواي نايمة. ما بي حيل، تعبانة من الفاتحة، اريد ارتاح. يا فاتحة سمر؟ صار كم يوم من خلصت. اطلعي، اريد انام. مبلغ اجى، يردونا بالمركز، لازم نروح لهم. يوم الحادث من انطى الدواء؟ اني. انت دائما تعطي الدواء. اي نعم، هو يحب يشربها بالعصير، ما يحب يبلع الحباية. هم فد يوم غلطانة بالجرعة او خابطة العلاج بالغلط؟ لا. تعرفين خطورة هذا الدواء؟ طبعا. اختك الصغيرة هم تجي تساعدك؟ لا، سهر عليها ترتب المواعيد وجدول الدواء. وهي هم تعطي الدواء؟ لا. ليش؟ مرة رديت أنطي أدوية لبابا من أدوية سمر بالغلط، وبآخر لحظة سمر لحقتني، لو ما هي كان أذيته. من ذاك اليوم صارت عندي خوف من الموضوع وقمت ما أوصل لهم. شنو كانت ادوية سمر؟ مضادات اكتئاب. صار لها قد تاخذ هاي الادوية؟ أول ما صارت مال كورونا طبيب انطاها ذني الأدوية. شلون كانت علاقتها بالوالد الله يرحمه؟ شلون كان يعاملها؟ بابا كان يحبنا، ولا في يوم شفته يفرق بيناتنا، كل شي موفر لنا. بعد ليش تاخذ ادوية اكتئاب؟ صارت لها مشكلة قديمة لو هي من زمان عندها حالة نفسية؟ لا، ما عندها شي، أصلا ما كانت هيج، بس سمر كانت تحب واحد من زمان وافترقوا، ومن ذاك اليوم تغيرت. بالبداية تحملت، بس بعدين ما قدرت واستسلمت للضغوط.